ما شاء الله تبارك الله. سيول قوية شرق شبصان جنوب الطائف 2 مارس 2022. ما شاء الله تبارك الله. والخير مستمر لله. شايل هذا يستاهل. إذا في حبل من هنا من هنا. اخشبك ربنا. موجود. هذا مع جنب البيت راح الحوش حقي لأن السيارات كلها تقومت. هنا الفكرة الثانية هذا الجدار حقي. والله يعوض علينا يا رب. الله يعوض.
ساتر وصلت السيارات هنا. هذه سيارة ثانية. الله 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 الله. هذه سيارة زياد وصلت الجيب حق جارنا. هذه اللقطة هنا يا ساتر. يا ساتر هذه شوف السيارة هذه بعد شوف جاية من فوق. استر يا رب استر يا رب يا رب سترك يا رب استر يا رب يا رب لا ترينا غضبك يا رب. هذه السيارة الثالثة يا رب سترك يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا الله. يا كريم يا الأمطار الحمد لله. الوادي ممتلئ تقريبا. بدأت الأراضي الزراعية هذه تسير. ولا زالت الأمطار مستمرة بفضل الله.